سلام، معكم مهدي ورجعت لكم مقطع رهيب على اخر يا جماعة. انا نفسي متحمس انه افوت ونعمل ردة فعل مع بعض، بس قبل ما نعمل الخطوة هاي انزلوا عندي تحت، اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس عشان تصلكم كل فيديوهاتي. نبدا المقطع. okay، شو معنى المقطع هذا اللي هون؟ طبعا البداية. okay، oh my God، كيف يا جماعة مخلين الطفل يصطاد بمكان زي هيك؟ اوه يا جماعة متحمس انه اكمل المقطع للاخر ونشوف. okay، اسوأ شيء يا جماعة ممكن يصير لك. okay، عشان مقطع هو حرق ايده، رهيب. okay، شو معنى هون؟ مقطع من كاميرا مراقبة واستنجاب تسلل. oh my God، وين؟ oh my God يا جماعة، استنجاب نط على الرجل. oh my God. okay، شوف معنا هون آلة اللي بتربط. اوه oh my God. okay، ايش صار؟ okay يا جماعة فقدوا السيطرة، يا جماعة فقدوا السيطرة، بس ما بعرف ليش حاس انه المقطع يعني هني بدهم يعملوا هذا الشيء. okay، ايش في؟ هو جاب العيد يا جماعة، جاب العيد. okay، شو معنى هون؟ مقطع من الجيم يا جماعة. الاوزان كثير ثقيلة، oh my God. okay، لما انت مش قد هذا الشيء ليش بتعمله؟ okay، نشوف معنا هون، شوف. oh my God يا جماعة، عشان يصور هذا المقطع جاب العيد عنده حرفيا بالغرفة. okay، طبعا هي حبت تشتري شيء من السوبر ماركت، فانه يلا بنفوت بالسيارة دي. okay، شوف شو راح يصير. اوه يا جماعة حرق شعره. ايش بتعمل؟ ايش ايش يعني؟ انت بدك تبوس النار؟ ايش بدك تعمل بالضبط؟ إيه، شوف معنا هون عمل توست وبده يحاول انه ينزلهن عليه. oh my God. okay، رايب نشوف يا جماعة كمية الثلج. عمل حادث. okay، السيارة الثانية، السيارة الثالثة. يا جماعة اللي بيصور خلص يعني متأكد 100% شو راح يصير. oh my God، هاي السيارة الرابعة. ايش عم بيصير هون؟ okay، نشوف معنا هون. okay، مش لهالدرجة يا جماعة. okay، راح تطلع بالقارب الصغير وحاسس راح يجيب العيد، رهيب. وبنفس الوقت يا جماعة القارب يعني هرب منها. شو ايش صار؟ هو رمى شيء. okay يا جماعة، الشيء اللي بيكون بالعصاي هو اللي طار، مش الكرة الصغيرة. okay، نشوف هون شو راح. اوه oh my God. okay، رهيب رهيب. هو راجع بسكيت بورد وجاب العيد. نشوف شو راح يصير هون. حاس راح يخبط راسه يمكن، شوف ولا لا؟ لا، هو دايخ يا جماعة، هو حرفيا. okay okay، فقد التوازن، فقد التوازن يا جماعة. okay، ايش عم بيعمل؟ هو عم بيسخن شيء على الشمع. ايش عم بيعمل؟ ايش عم بيعمل؟ okay، شو معنى المقطع من كاميرا المراقبة وايش راح يصير؟ oh my God، اسوأ شيء يا جماعة ممكن يصير لك، وبنفس الوقت لما انت تكون مصور ويكون في كاميرا ويشوفوك. okay، بحس انه هيك بكون محرج. ايش في؟ oh my God يا جماعة، الشحن فاتت فيهن. oh my God، والشحن هربت يعني خلص عادي. okay، لحقوه يا جماعة، الدجاج لحقوه، بنفس الوقت هو هارب منهن انه عادي. شوف، بتلعب لعبة فيديو بالذكاء الاصطناعي. ايش عم بيصير؟ اوه oh my God. okay، بتطلع على الحصان. حلو حلو يا جماعة، حلو. انكسر باجرها وعلقت، وبنفس الوقت خرب كل شيء عليها. okay، بستنى قاعد يا جماعة بالوقعة تاعيتها. okay، يلا نشوف يا جماعة. عم بستنى بال flip هيك، تعمل flip وتوقع. okay. يلا يا جماعة. oh my God، okay ظلت مستمرة، ظلت مستمرة تتزلج، رهيب. شو راح يصير هون؟ حاسس راح تجيب العيد يا جماعة، بما انه وزنها كثير كبير. oh my God، يعني قبل ما تنزل اصلا. okay هي ماشي عم بتصور شيء. شو راح يصير؟ اوه oh my God. okay طبعا عم بشوي ومقطع من كاميرا مراقبة، نشوف شو راح يصير. oh my God جماعة، أسوأ شيء، أسوأ شيء ممكن يصير لك، تخيل يعني خرب عليك كل شيء. okay هذا عم بيتدرب، اكل هواي بيج. اوه ايش ايش في يا جماعة؟ شغلات كثير شاطحة. okay oh my God يا جماعة، البنت خربت عليها المقطع بالكامل. اوه okay شوف. okay يعني هي عم تستعرض حالها، خربت على حالها يا جماعة، خربت على حالها. oh my God يا جماعة الغباء، يعني عشان كل يعني مقطع صغير. okay شوف هون رهيب. تخيل يا جماعة تكون ماشي وتشوف يعني حادث live. okay شوف هون عم بقص الشجرة و oh my God. okay رهيب رهيب يا جماعة. اوه اوه oh my God، يعني عشان مقطع صغير جاب العيد بحاله حرفيا. oh my God. okay هاي يا جماعة هاي درس عشان تاني مرة ما تعيدها. okay بعده بتوجع. okay شوف شو راح يصير. هذا معه الصاروخ، طبعا هو لعبة بس المفروض انه يصير شيء، المفروض انه يصير شيء. okay شو راح يصير؟ اوه وقعوا يا جماعة، وقعوا، خرب كل شيء، خرب كل شيء عليه. okay المفروض انه يصير شيء. اوه oh my God ايش فيه؟ okay نشوف شو راح يعمل هذا. oh my God حلو. okay لازم يكون يا جماعة هيك مقطع صغير اللي الشخص يعمل فيه هاي الشغلات الشاطحة. okay رهيب رهيب يا جماعة. بتحس المقاطع اللي زي هيك عن جد الاشخاص يكونوا متعاطين شيء، ما بعرف. okay هذا تحدي. oh my God. okay يا جماعة هون وصل هذا المقطع. طبعا اذا حبيت هالمقطع وحابب اني استمر بهاي السلسلة اكتب لي عندي تحت بال comment، واذا جديد على القناة اشترك بالقناة وفعل زر الجرس عشان تصلك كل فيديوهاتي. كان معكم مهدي، سلام.